معانا هيقدم اكل صحي منخفض السعرات الحراريه ومطبوخ بطريقه صحيه من غير دهون، من غير زيوت، من غير مواد حافظه. كل العيله هتحبه، الاطفال والكبار، اللي عايز يظبط حياته واللي عنده امراض معينه واللي عايز يعمل دايت. والنهارده هتبقى اول وصفه معانا، هتبقى وصفه برجر الفراخ. مقادير برجر الفراخ، المقادير اللي انا هقولها ديت هتبقى لكل كيلو. يعني لو انا عايزه اعمل نص كيلو فراخ هحط نص الكميه اللي انا هقول عليها. المقادير هتبقى كيلو فراخ مخليه، ميه عشان لو احتاجنا نزود، ربع كيلو فول صويا مجروش، ولازم الفول كده يبقى مجروش، ما يبقاش مطحون او نحطه سليم. هو انت بتجيبه من عند العطار بتقولي له انا عايزه فول صويا مجروش. والتوابل بتاعه الفراخ، التوابل بتاعه برجر الفراخ هتبقى معلقه كبيره بصل، نص معلقه جنزبيل، نص معلقه توم، ونص معلقه فلفل، ونص معلقه شطه، ومعلقه ملح. لازم البصل والثوم يبقوا بودره، ما ينفعش نحط توم وبصل عادي. ليه بقى؟ لان احنا لو حطينا الثوم والبصل العادي لما بتيجي تسوي البرجر هتلاقيه شقق وقلب كفته بدل ما هيبقى برجر. هنبتدي اول حاجه نحضر البروسيسور، نحط فيها الفراخ بتاعتنا، ونديها الاول طحنه عشان اهم حاجه في البرجر ان المكونات كلها تبقى ناعمه. اول ما نلاقيه بدا يبقى ناعم نتأكد كده كله معايا اتطحن، هنحط الفول الصويا المجروش، وهحط كل التوابل بتاعتي، وزي ما اتفقنا الثوم والبصل لازم يبقوا ناشفين. انا لقيت الوصفه محتاجه شويه ميه، الاقيها ناشفه ما بتلفش معايا، هروح اعمل ايه بقى؟ هزود ميه، ما ازودش كتير، يعني يدوم معلقتين، ولو احتاجت تاني ازود. خلاص هنا شوف برضو عملت ايه معايا العجينه، لاقيها بقى الطريقه كلها مخلوطه كويس. هشكل الاقراص، شكل اقراص البرجر تبقى حاجه سهله. هجيب اي علبه مدوره عندي، اي علبه بلاستيك مدوره عندي، الكيس هاخد كميه اللي انا هعملها قرص، الكميه اللي انا هعملها قرص مثلا، واروح ضغطاها وانا ماسكه الكيس كده، اضغطها جوه العلبه. حاجه سهله خالص، هلاقيها معايا بقت قرص. اجيب الصينيه اللي هطبخ فيها او المقلايه، واقلبها فيه، وعامل تاني لغايه ما الكميه بتاعتي كلها تخلص.
القرص. انت بقى بتتحكمي في حجم القرص بالقالب اللي انت هتحطيه فيه. زي ما احنا شايفين عملنا كميه، حطيناش ولا زيت، واطمنا ان المكونات اللي احنا مستخدمينها كلها نضيفه. عاملينها بايدينا، شايفينها بعينينا، عارفين واثقين ان هي مفيهاش اي حاجه. هنحطها بقى على البوتاجاز، مش هتاخد منك 10 دقايق. هنولع عليها زي ما احنا شايفين، هنولع على نار متوسطه ونسيبها تستوي براحتها. وانا هروح اعمل بقيه الكميه ونرجع شويه هنلاقيها استوت. تقريبا بعد 10 دقايق على النار بقى ده منظرها. هي كده استوت وهنبدا نقدمها في الاكل. هنقدمها مع عيش فينو او عيش كايزر للاولاد عشان هما دايما بيحبوا البرجر بالكايزر، او مع عيش اسمر مع مكرونه زي اللي تحبوه. ودي كانت طريقه برجر الفراخ. بالهنا والشفا.